في حدا سامع صوتي؟ في حدا سامع صوتي؟ يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب، في طيارة بالمنطقة، ديروا بالكم. بأي منطقة موجود؟ سامعني؟ موجودة بالريف يعني؟ يعني احنا قبل الثورة مع احترامي للكل، يعني نحن كنا عبارة عن حيوانات. يعني نحن كنا شغلتنا ناكل ونشرب وننام، وإذا تفكيرنا هيك فكرنا كتير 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 فبنطلع مشوار. الحياة إنك تعيش، يعني كيف تعيش؟ إنك تفكر.